هذا بالنسبة لي يا استاذ رؤوف، بالنسبة لي ما يهز شعرة واحدة من راسي. هذه مزورة. وحتى لا لا، حتى مزورة، نعم. علق لي على الكلام اللي اقوله. نعم. لا تحاول تعلق على هواك اخي، ترى اقدر اجاوبك واقول لك ما جاوبك. نعم، تقدر تقول ما جاوبك. اقدر اقول لك ما جاوبك. لا، مو سؤالك، لفيت الف لوفه يلا جيت على السؤال. ماشي. مثل هاي الهويات ترى تلقاها بسوق مريدي، ايش كثر ما تريد. هسه ادز لك واحد يجيب لك 1000 وحده مثل هذه عن صدام حسين. ادز هسه اي واحد من اللي قاعدين، اقول له روح اقعد باسرائيل ويمارسون عليك كل محاولات غسل الدماغ وتظل حصانته ورا 5 سنين اجيبه بعد.